السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطفالي الأعزاء، كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مرحبا بكم جميعا في قناة تعلم مستفيد مع أم محمد. حصة اليوم إن شاء الله من مقرر لوازيس ديمو 3e année primaire unité 1 exercice écrite et production écrite. عندنا لي باج 30 و 31 يعني الصفحات 30 و 31. الأطفال لا تنسوا الاشتراك في قناتي والضغط على زر الجرس والإعجاب ليصلكم إن شاء الله كل جديد. نبداو على بركة الله بلو بروميير إكزرسيس. Je colorie les lettres du mot joli et je l'écris. شنو مفهوم هذا السؤال؟ يعني جو كولوري هنا ألون لي لاتر يعني الحروف ديال الكلمة ديال هاد الكلمة اللي سميتها جولي. جولي كتعني شي حاجة زوين، يعني زوين جميل. اي جو ليكري من بعد غنكتبو هنايا. إذا غنبداو بهاد لا لتر الأولى. اش من لا لتر هادي؟ لا لتر ام، ياك؟ اسكو جولي فيها لا لتر ام؟ إذا ما فيهاش. مفهوم؟ لا لتر جي واش كاينه في جولي؟ اذا كنلاحظوا بان لا لتر جي كاينه في جولي. اذا غنلون هاد لا لتر جي، غنلون هاد الخانه اللي فيها هاد لا كولون اللي فيها لا لتر جي بحال هكا. ثم عندنا لا لتر ا واش كاينه في جولي؟ لاحظوا معايا ما كايناش. لا لتر كا كذلك ما كايناش في جولي. لا لتر او، اذا جو جي او يعني كاينه لا لتر او. اذا او حتى هي خصني نلونها. داكوغ؟ كاع الحروف اللي كاينين في ديك الكلمه ديال جولي خصنا نلونوهم. نتوما تركزوا وتحاولوا تخرجوا، راه جد سهل اطفالي. لا لتر تي ما كايناش هنا. لا لتر ال جولي، لا لتر ال يعني كاينه لا لتر ال. غنلون لا لتر ال. لا لتر ار ما كايناش عندنا في جولي. لا لتر اف كذلك ما كايناش. ثم بقات لنا لا لتر اي. اذا جولي كاينه في لا فان دو مو يعني كاينه في نهايه الكلمه. اذا هنا غنلون لا لتر اي. اذا شحال عندنا من لتر في لو مو جولي؟ حسبوا اطفالي، عندنا جي او يعني دو لتر. ثم عندنا ال اي 2، اذا 2 بلس 2 ايغال 4 يعني عندنا 4 ديال لا لتر، 4 ديال الحروف في هاد الكلمه هادي. بوي جو ليكري هنا غنكتبها هنا. مفهوم؟ غنكتب جو جولي. مفهوم؟ غنكتب جو جي او ال اي. joli. Nous le deuxième exercice. Je relis les syllabes pour former des mots et je les écris. يعني je relis هي أصل بين هاد لي سيلاب. هادو هما لي سيلاب يعني مقاطع الكلمات. pour former des mots باش نكونوا واحد الكلمات وغنكتبوهم. et je les écris يعني غنكتبوهم هنايا. مفهوم؟ عندنا voix voiture يعني voiture هي كنعنيو بها سيارة. مفهوم؟ voiture يعني هي السيارة. إذا je relis voix avec voiture. بيجو لي بيجو هما المجوهرات. لي بيجو هما المجوهرات. ثم عندنا بقاتنا الدغنيغ مو جاردان. إذا جاردان هي الحديقة. وغنصيل جاردان وهنا غنكتبو هاد لي مو. إذا قلنا بروميير مو سي voiture VOITURE. Le deuxième mot c'est bijoux. Et le troisième mot c'est jardin. Voiture, bijoux, jardin. Nous la troisième question. Je complète les phrases avec les mots village et poussin. يعني غنكملوا هاد لي فراز هادو بهاد لي مو. عندنا فيلاج يعني كيعني هي القريه، اي بوسا هو الكتكوت يعني صغير الدجاج. غنقراو بعدا لي فراز. لو بوتي جو avec un ver de terre يعني واحد الصغير كيلعب مع ان ver de terre يعني كنعنيو بها دودة الارض. مفهوم؟ ان ver de terre هي دودة الارض. واش دودة الارض غيلعب معها القريه اولا لو بوتي بوسان ديال صغير الدجاجه؟ اذا لو بوتي بوسان غنكتبو هنا لو بوتي بوسان.
le petit poussin joue avec un ver de terre. يعني هاد الكتكوت الصغير يلعبوا مع دودة الأرض. وبقات لنا هنا فيلاج يعني مون فيلاج اي جولي يعني قريتي جميلة. مون فيلاج اي جولي. ندوزو l'exercice suivant. Je recopie la phrase qui convient de l'image. يعني غنكتبو ما بينات هاد جوج الفراز الجمله اللي كتوالم هاد الصوره. مفهوم؟ اذا عندنا هنا les enfants jouent au ballon dans le jardin. يعني واش هاد الاطفال كيلعبوا بالكره في الحديقه. ou bien les enfants jouent au vélo dans le jardin. ولا هاد الاطفال كيلعبوا بالفيلو يعني بهاد الدراجه في الحديقه. اذا لا فراز اللي هي صحيحه هي هاد لا دوزيام فراز يعني كيلعبوا بالفيلو يعني ما كنلاحظوش ان عندناش هنا اي كره. مفهوم؟ اذا غنكتبوا les enfants jouent au vélo dans le jardin. يعني الأطفال يلعبون بالدراجة في الحديقة. مفهوم؟ les enfants jouent au vélo dans le jardin. إذا ندوزو لا ديكتي. je prépare ma dictée يعني أهيئ إملائي. je recopie les syllabes يعني هاد لي سيلاب غنعاودو نكتبوهم هنا. هنا عندنا جو recopie la phrase. إذا هاد لا فراز غنعاودو نكتبوها هنا. إذا نبدا نقراو لي سيلاب. f a fa نكتبو fa. me me fa me. am am. ri ri. ses يعني كنعنيو بها سي. غي ri d هاد دي ما كنطقوهاش كنقولو غي. مثلا كوم غيدو. اي اي كنطقوها اي هي اي. ثم ام اي اس مي. هذيك لاتر اس ما كنقراوش في الاخر. اذا جو ريبيت فا مو ام ري سي ري اي مي. لا فراز عندنا فريد ام سيزامي يعني فريد يحب اصدقائه. اذا هاد لا فراز نعاودو نكتبوها هنا. فريد ام سيزامي يعني ام هي يحب سيزامي يعني اصدقاء ديولو. يعني فريد ام سيزامي وكنديرو في لافان دو فراز لا بوين. هكا كملنا صفحه 30 وغندوزو لصفحه 31. Le premier exercice, la production écrite. J'entoure la phrase qui convient au dessin et je l'écris. يعني غندور j'entoure هي أحيط على الجملة اللي كتوالم هاد لو ديسان هاد الرسم ومن بعد خصني نكتبها هنا. إذا كنلاحظوا هنا في هاد لو ديسان إذا عندنا واحد جوج ديال الأطفال يعني سون دي زامي. مفهوم؟ بعدا نقراو لي فراز ونفهموا المعنى ديالهم. عندنا فريد et جليلة سون دي زامي يعني فريد وجليلة هم أصدقاء. ou bien فريد et جليلة سون فاشي يعني سون فاشي هما مخاصمين. إذا أولا غاضبين على بعضياتهم. إذا هنا كنلاحظوا في ليماج بأن فريد et جليلة سون دي زامي. إذا هذه هي لا بون فراز كي كونفيان او ديسان. مفهوم؟ غندوروا على هاد لا فراز وغنكتبوها هنايا. نكتبوا جليل افيك عفوا فريده فريد يعني فريد وجليله يعني هي وجليله sont des amis يعني هم اصدقاء. point. ندوزو le deuxième exercice. Je complète la phrase en choisissant le mot convenable content ou bien triste. يعني غنكملوا هاد الجمله مع اختيار هاد الاسم اللي مناسب. content يعني فرح triste يعني حزين. لاحظوا معايا هنا في هاد لو ديسان في هاد الرسم كنلاحظوا بان فريد il pleure donc فريد est triste. غادي نقولوا بان فريد est triste. غنكتبوه triste حزين est triste. فريد est triste. كتبنا هادي. ندوزو لا troisième exercice. Je forme une phrase avec les mots. يعني غنكونوا واحد جمله بهاد لي مو اللي عطاونا هنايا. je recopie la phrase qui convient à l'image. اذا هنا تلاحظوا معايا هنا عندنا
جو فورم يعني غنكونو هاد الجمل نكونوهم هنا، بوي جو ريكوبي غنعاود نكتب لا فراز كي كونفيان ا ليماج. اذا هنا عندنا هنا مالاد فريد اي، يعني مالاد مريض، فريد اي يعني هو. اذا تنقولوا هنا فريد اي مالاد، اذا ملي كنشوفوا في الديرنيير مو كي دان لا بوين يعني هذه غتكون هي في الاخر ديال لا فراز. غنكتبوا هنا فريد اي مالاد، يعني فريد هو مريض اي مالاد. لا دوزيام فراز ام بوكو يعني يحبون كثيرا، لي يعني لي زامي هما لي زامي الاصدقاء، فريد. لاحظوا معايا هنا في ليماج اذا غنقولوا لي زامي، لي زامي هما الاصدقاء، عندنا بلا ماجيسكول كتبدا. غنقولوا لي زامي ام شنو ام بوكو يعني يحبون كثيرا، ام بوكو ام بوكو فريد. اذا لي زامي ام بوكو فريد يعني كيبغيو بزاف صديقهم فريد. بوين. اذا ليماج كي كونفيان عفوا لا فراز كي كونفيان ا ليماج هي هاد لا دوزيام فراز، هي هادي لي زامي ام بوكو فريد، هي اللي كتوالم هاد الصوره. ندوزو لو ديرنيي اكزرسيس في لا باج 31. j'écris une phrase pour ce dessin يعني غنكتبوا واحد الجمله على هاد الرسم هذا. جيتيليز لي مو يعني غنستعمل هاد الكلمات. اذا شنو هما هاد الكلمات؟ امي يعني عندنا اصدقاء، بالون كره، وجو هي يلعبون. اذا هنا شنو كنشوفوا في هاد ليماج؟ اذا غنشوفوا نهضروا بالعربيه نكملوا نترجموا بالفرنسيه. هنا نلاحظ بان اطفال يلعبون بالكره في الملعب يعني دون لو تيران. مفهوم؟ شنو غنقولوا هنا؟ غنوظفوا هاد لي مو. مثلا غنقولوا لي زامي يعني هاد الاصدقاء، غنبداو بلا ماجيسكيل لي زامي. اش كيديروا هاد لي زامي؟ جو يعني يلعبون، جو او كوا يعني جو او بالون، يعني جو او بالون. فين كيلعبوا بهاد لو بالون؟ فين كيلعبوا؟ دون لو تيران يعني كاينين في هاد الملعب. يعني لي زامي جو او بالون دون لو تيران، دون لو تيران. مفهوم؟ غنديروا البوان. يمكننا نكتبوا غير لي زامي جو او بالون نديروا بوان هنايا. مفهوم؟ حتى هذه صحيحه، ولكن على حساب ليماج هنا عندنا كنلاحظوا بان هاد الاطفال كيلعبوا الكره في الملعب. اذا جو ريبيت لي زامي جو او بالون دون لو تيران يعني الاطفال يلعبون بالكره في الملعب. اذا بهكذا اطفالي كنكونوا كملنا لي باج ديالنا 30 و 31 من الوازيس ديمو 3 اني بريمير. كنتمنى اطفالي انكم تستافدوا معايا جميعا، وما تنسونيش اطفالي من الاشتراك في قناتي والضغط على زر الاعجاب ليصلكم ان شاء الله جميع الدروس. بالتوفيق ونجاح للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.